لا، بالرسمي نحكي معك، اقسم بالله. قلت لها حاجة برك، قلت لها نحب نعمل عليك تدقيق طبي، تمشي انت؟ رفضت. كان جيت تعرف روحها صحيحه ما تمشيش للتدقيق الطبي. نفس الكلام. باش نحطك في situation خايبه. امك جابت لك بنيه، قالت لك هذه تاخوها والا ما نرضاش عليك، ايش تعمل؟ نولي ناخوها رضاية امي، لكن بعد طلقها. ومن بعد لا اهتمام، نطلقها. اذا هي اكيد هي ناخوها لرضاية امي باش نحصل رضاية امي ومن بعد نطلق، facile. وكي طلقها، امك تقول لك طلقها ما نرضاش عليك. تبقى تعيش معي وناخذ امراة اخرى. كيف، ما عندكش حق في زوز؟ لا، عندي حق حتى في ست. كي ذاك الباكو موجود عندي الحق حتى ناخذ 10. بيك تضحك، تعرفش حرام يا خويا، حرام، تحب تمشي جهنم بهيمة، يزي. جات période امي حابت تاخذ بنيه. قلت لها حاجة برك، قلت لها نحب نعمل عليك تدقيق طبي، تمشي انت؟ رفضت. كان جيت تعرف روحها صحيحه ما تمشيش للتدقيق الطبي. أنا ننتظر فيك، أنا ننتظر تاش فيهم، ننتظر في الرجولية في شعر السيد عليك ترجع فيك، ننتظر في الوعي. انا ما نعطي ثقة في حتى انثى غير اميمتي، غير اميمتي. logique، نحكي معك في المنطق، ايش بحكم التجربة اللي مريت بها، voilà، بحكم اللي ريته ما نعطيش الثقه. تعدى معي انا انت ماك شروطك فلوس ودار، تفضل مرحبا. انا شروطي حاجتين: التدقيق الطبي. يكفيك يا اخي، يزي الحملة يا اخي. خاطر ثم عمليات الليزر كي نحكي عليهم ثم اللي يفهموا، تتعمل ب 14 15 مليون وقليل اللي عملوها. عملية الليزر ترجع vierge. اخذ الحديد، اخذ الحديد، اخذ الحديد. نتصور اللي هو ال copain نتاعك. Oui, c'est ça. شنو اكثر حاجة جبدتك فيه اول ما تعرفت؟ Son caractère. كيفاش caractère و؟ Il est pas trop dur, pas trop facile. C'est un amour, il a un bon cœur au fond. Souple وباهي معاك. C'est ça, ouais. C'est ça. نلقاوها في الرجال الكل هذه ولا؟ Non. Non. نفس السؤال باش نساله لك ليك انت، شنو اول حاجة جبدتك فيها؟ ما نعرفش فيها، هكا محلاها، نحسها برشا برشا والله، هكا حبيتها من اول نظره بطبيعتي يعني، فهمتني؟ هكا هو. باش نخرج من تونس ما عادش نرجع نهائيا ولا عاد نرجع لها. بالله شنو معناها؟ كل شيء ذهب، هو عادي، حتى ما عندوش normal يجي مرحبا. هي حتى ذهيبه هكا. لا والله normal، حتى فضة معناها كي مرحبا مرحبا بيا معناها. انا نحب مرحبا بيا. شنو هي طلباتك انت باش تعرف؟ انا شروطي حاجتين: التدقيق الطبي. طلباتي كان عارس فما دار، هذيك هي باش نعيش. دار. دار وكهو، قصة حب ما بيناتنا فيه البركة. دار وقصة حبك. آه. كرهبة؟ لا لا، الرويق هذاك ما حاجتش بيه. سي علاء، يا سي علاء. نعم. سكر لي البرنامج هكا هو. مش لازم حتى الدار، تو نسكنوا حتى في دارنا، يجي يسكنوا معاي. والله نسكنوا في دارنا. انا شروطي حاجتين: التدقيق الطبي.